البطاطس دي هتتقشر. انا المره دي هقطعها مكعبات، قبل كده كنت بقطعها صوابع عاديه رفيعه. هسلقها ماشي كأنها جاية نص البطاطس كده. المية غليت خلاص. انا اتعمدت ان انا احط الكبار كلهم انزلهم الاول عشان لو مفيش مكان صغيرين اللي بيستووا بسرعة يتحطوا فوق. بعد كده احط الصغيرين خلاص كده، اسيبه على العالي. انا عايزه الميه تقريبا كلها تطير او البطاطس تشربها وتتسلق كويس. لو بين حين واخر هحرك البطاطس دي ماشي، لو مش هقدر احركها هتتهري مني خلاص مش مشكله، بيتقفل عليها وتتساب لحد ما تبرد. هي شكلها غلي، اوطي عليها. بخار جامد عمال يطلع منها، فات 5 دقايق ريحه البطاطس استوت، فهقفل عليها واسيبها تبرد. انا رفعت الغطا لقيتها شربت الميه شويه كتير، يعني الحبايه كبرت، وحاولت ان انا اقلبهم. بعد كده سايباها تتهوى شويه عشان لو في فرصه ان البخار يطير كده. تقريبا فات حوالي 3/4 ساعه على ما البطاطس دي ما بردت، اقدر يعني اتعامل معاها بايدي. بعد كده هملحها. الخطوة دي اختيارية، كان عندي كذا حاجة بس علشان انا قلت ان هو البطاطس دي بطاطس فرن، فانا هركز على موضوع الفرن. اولا انها ما تتحمرش في الزيت وتتدهن بس زيت وتدخل الفرن على الوضع ده. تاني حل انها تتقلب الاول وبعد كده تدخل الفريزر وتستخدم بعد كده لو الكمية كبيرة ومش هنستخدمها في نفس اليوم. الحل الثالث ان هي تتقلى وتدخل الفرن برضو بعد القلية. هعمل اول حاجة ان انا ادهن البطاطس دي شوية زيت بس تتعمل كويس يعني. بعد كده يبعدوا عن بعض، يعني كل ما تبقى البطاطس دي مستوية اكتر كل ما تبقى احسن وتدي قرمشة اكتر، بس عايزة صبر بقى لان طبعا بتاخد وقت اطول على ما المية دي كلها تنشف. بالنسبة للصينية انا حطيتها في الفرن، مش عارفة اذا كان واضح ولا لأ. فات حوالي 5 دقايق. الزيت اللي عمال البطاطساية تتحمر فيه، بعد ما يكمل 10 دقايق هفتح الشواية. على فكرة انا فاتحة المروحة بتاعت الفرن عليها. انا كده فتحت الشواية وهسيبها حوالي 5 دقايق واشوفها. طيب هو كده فات اكتر من 5 دقايق على الشواية، اعتقد كده كفاية. بدل ما تتحرق هطفي عليها. هعمل بقى حركة علشان احافظ على القرمشة دي، بقوم فاتحة في اللي هو بتاع المروحة اللي هو ده، بفتحه واسيبها جوه لحد ما تهدى. او لو احنا مثلا مش في الصيف ممكن يتساب الضلفة دي مفتوحة شوية بس عشان الجو حر قوي، فهيبقى صعب ان يتساب الضلفة دي. تمام، هيتساب جوه وعليه المروحة لحد ما تستهدى علشان تطير الرطوبة من البطاطس. طلعت النار على الزيت، يعني هو يستحسن تصفية البطاطس دي من المية ووطي شوية، مش عايزاها حامية قوي عشان الطبقة اللي بره ما تتحرقش. انا هغطي الطاسة. لما هغطي الحرارة جوه هتعلى بزيادة. التغطية دي بتساعد على ان البطاطساية تنفش اكتر وانها ما تشربش زيت. رفعت شوية الحرارة وهسيب الغطا مفتوح عشان يطير شوية المية اللي جوه، بس برضو الحرارة ما ترتفعش قوي عشان انا مش عايزة الطبقة الخارجية تتحرق. عمالة بقلب في البطاطس علشان كله يحمر، تقريبا خدت لون ذهبي كده، انا مش عايزاها تتحمر قوي يعني.
اهو ده اللون تمام. وهطلعها بقى تبرد شويه. بعد ما اتحمرت بتبقى بالشكل ده. متسبتهاش بحيث ان القرمشه تبقى شديده لان انا لسه ادخلها الفرن. ورقه تنشيف ننشفهم. بالنسبه للجزء بقى اللي انا عايزه اخزنه مش هزود، عشان حبه كده وحبه كده، وبعملهم في يوم تاني واصورهم. التانيين بقى علشان واحد هحطه فرن والتاني هعمله مقلي برضو عشان يبان شكل المقلي عامل ازاي، بيبقى تحفة. ولو اتعمل بطاطس صوابع برضو بيبقى جميل جدا. انا جهزت بقيه البطاطس اللي انا كنت ليها في الاول، هدخلها الفرن من غير ولا نقطه زيت وفي صينيه نظيفه، وهتبع تقريبا نفس الخطوات. وصل 10 دقايق فاتوا، هتسمع صوت كده كده. فتحت الشوايه وهسيبها 5 دقايق. الزيت اللي طافي على الوش ده تقدروا مثلا تنشفوه يكون احسن. انا كده خلاص الشوايه اتقفلت، وهولع المروحه بتاعه الفرن واسيبه شويه لحد ما يبرد، او ممكن يتساب قدام مروحه عاديه برضو علشان تسرع من الموضوع ده. بس لو اللي هياكل هيتاخر في الاكل وكده يستحسن انها تتساب على المروحه بتاعه الفرن. انا دلوقتي ولعت النار على الزيت. هتعامل معاها على انها بطاطس عاديه خالص وهحمرها. ده الجزء اللي هيتحمر والباقي هيبقى فرن، وهقارن ما بينهم بقى كلهم. يعني هسيبها على المتوسط بعد ما النار شديده. خلاص البطاطس جاهزه، تطلع بس. طبعا شكلها رهيب، شكلها جميل قوي. انا طلعت اللي كانت في الفرن، سامعين هي مقرمشه، بس طبعا لازم هيكون في فرق بين اللي مقليه وبين اللي في الفرن مهما كان. وبعدين خصوصا ان دي ما اتقلتش قبل ما تتحط في الفرن، فغالبا مش هتبقى مقرمشه قوي. بس الى حد كبير حركه بالذات المروحه، لان هي اللي بتحافظ على القرمشه لحد كبير. هي طبعا عشان سخنه قوي فانا مش هقدر اجرب حاجه. دي برضو سخنة، شايفين المنظر؟ دي اللي هي المقلية، دي بس محطوطة في الفرن من غير قلية. كل ده انا باكل من اللي في الفرن. طيب انا هسيبهم على جنب. عدى شوية وقت، المفروض تكون البطاطس بردت شوية اللي هي الحمرة دي، ولسه بتقرمش. اللي في الفرن بقى والله ممتازين. دي المقلية ما دخلتش في الفرن، مقلية. تتقلب مرتين عشان تدي القرمشه الفظيعه دي. ده الطريقه الجديده اللي انا عاملاها، ودي الطريقه اللي هي القديمه. ده طبعا عشان قاعد بره كتير طري شويه، ده عشان لسه معمول. لونها ذهبي اكتر، اكيد طبعا مقرمشه اكتر.
بتبقى مقرمشه بمراحل عندي. شايفين شكلها الفراغات. كل ما تتساب تبرد في المروحه كل ما بتكون احسن. وانا بس عشان استعجلت عليها شويه فمش متضايقه الصوت اللي يرن يعني. بس المقليه اللي اتحطت فرن لما قعدت شويه قرمشت اكتر. الصوت رهيب. كفايه كده بقى. البطاطس اللي كانت موجودة في الفريزر هحطها في الصينية وادخلها الفرن. انا مولعة اصلا على الفرن شوية عشان يدفى يعني. بعدهم برضو عن بعض ادخلهم بقى ايه. هو ممكن تاخد اكتر من 10 دقايق على ما البطاطس تفك التجميد بتاعها. اطلعها تبرد شوية قدام المروحة. وانا كنت سايباها برضو جوه على المروحة. بتتجمد في الفريزر دي بتطلع اكبر قدر ممكن من المية من جواها لبره، فبتبقى مقرمشه المفروض اكتر من كل اللي فاتوا دول، ما عدا طبعا المقليه كده كده بتبقى مقرمشه قوي، بس برضو هي دي بتبقى قويه يعني بالنسبه في الفرن. اعتقد ده كفايه كده يعني.